ورد كل واحد لأصله واللفظ في نظيره كمثله ورد كل واحد لأصله واللفظ في نظيره كمثله ورد كل واحد لأصله واللفظ في نظيره كمثله مكملا من غير ما تكلف باللطف في النطق بلا تعسف مكملا من غير ما تكلف باللطف في النطق بلا تعسف مكملا من غير ما تكلف باللطف في النطق بلا تعسف وليس بينه وبين تركه إلا رياضة امرئ بفكه وليس بينه وبين تركه إلا رياضة امرئ بفكه وليس بينه وبين تركه إلا رياضة امرئ بفكه